حامدا ومصليا أما بعد. أيها الإخوة، أريد أن أقدم أمامكم مقالة حول الموضوع ترجمة الشيخ محمد علي مونغيري. ولادته: ولد الشيخ محمد علي مونغيري في اليوم الثالث من شعبان 62 و1200 سنة في كانفور. توفي والده وهو ابن 2 نسبه الزكي السيد محمد علي بن السيد عبد العلي بن سيد غوث علي، وانتهى نسبه إلى الشيخ محي الدين عبد القادر جيلاني رحمه الله رحمة واسعة. دراسته: تعلم أولا من جده، وتعلم القرآن من عمه ظهور علي، والفارسية من سيد عبد الواحد بالكرامي. بدأ القرآن يحفظ، ولكن انقطعت هذه المرحلة بسبب المرض. وأكمل دراسته من مولانا لطف الله علي جرا ومفتي عناية علي كاكوري، ثم ذهب إلى مدرسة فيض عام بإماء حافظ إمام الدين لتعلم اللغة العربية سنة 77 و1200، ثم سافر إلى مولانا فضل الرحمن كنج مراد آبادي وبايعه، وأخذ إجازة كتب الحديث من أحمد علي سهرنفوري، ثم بدأ بعد الرجوع من كنج مراد آباد إلى كانفور يدرس في مسجد، وبعد ذلك درس في مدرسة فيض عام بطلب مزيد من مديرها. بعد أشهر أصابها المرض المزني وبه ترك التدريس، ولكن بعد صحته تدرس مرة ثانية فيها الحديث 3 سنوات، وعقد اللجنة الثقافية في كانبور لغرض المؤاخاة الإسلامية بين علماء وأهل العصر الجديد، ثم أسس دار العلوم التابعة لندوة العلماء بعد كثير التدبر والتفكر، وجعل أول مدير لدار العلوم، وبه بلغ ذكر دار العلوم وصيتها إلى أنحاء العالم في أكثر مناطق. قدس الله سره وآمين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.